سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير واحوالكم كلها طيبه ان شاء الله. اليوم غنحضروا كيكه ديال الملاعجب بمقادير سهله. المقادير هي عندنا كاس تاع الزيت، كاس تاع السكر سنيده، كاس تاع الحليب، 3 البيضات، عندنا 2 خمارات، 300 غرام ديال الفورص او 3 الكيسان، انا عبره 300 غرام. عندي هنا قشور ديال الحامضه اللي انا عصرتها، عطاتني تقريبا نص كاس معامر. انا غادي نضيف ليه الماء باش يعطينا كاس. بسم الله البنات، غادي ناخذ شي زلافه فاش نخدمو. غادي ندير قبيصه تاع الملحه، وغادي ندير البيض، وغادي ندير السكر والقشور ديال الحامض، ونخدم كل شيء. صافي كنحرك مزيان هاد المقادير حتى كيذوب لي السكر مع البيض. الكيكه ديال هاد البنات ديال الحامض كتجي من ألذ الكيكات، كتجي غزاله البنات. انايا ضربت هنايا البيض مع السكر، ضفت الزيت كاس، غادي نحرك تاني مزيان، وغادي نحرك الكاس تاع الحليب معاهم، وغادي نضيف هذاك الكاس ديال الحامض. ممكن تخدموا هاد البنات هاد المقادير اللي عطيتكم كامله تخدموها في الدرار الكهربائي اولا المولينكس. صافي كنبداو نضيفو في الطحين بشويه بشويه. انا عطيتكم المقادير بالضبط. ثلاثمية غرام البنات انا راه عابراها. صافي نخلطو غير واحد شويه، ونضيفو خميره الحلوى 2 خمارات، صافي ونحرك مزيان. وكنكونوا حنايا موجدين ديجا المول. انا عندي المول هذا الكبير ماشي الصغير. صافي وغادي نخويها وندخلها للفران ونشعل عليها من التحت. الفران البنات سخنوه غير على 150 درجه، شعلوا عليها من التحت. بالنسبه للكريمه عندي كاس تاع الماء، نص كاس تاع سنيده، ونص كاس تاع الحامض. الحامض غادي نصفيه. صافي البنات، وغادي ناخذ 2 معالق ديال كريم باتيسير بودره. صافي كنخلط كلشي وكندير فوق البوطه، كنبقى نحرك البنات حتى تولي عندي كريمه، وكنزيد عليها المعلقه ديال الزبده. صافي البنات، من بعد ما طابت كيكه جات على هذا الشكل هذا، كتجي خفيفه البنات، جات خفيفه بزاف ولذيذه وخويت فيها الكريمه كما كتشوفوا. وغادي نزينها بطريفات ديال الحامض. التزيين كيبقى اختياري على حسب اللي موفر عندك. الاهم انها كتجي بنينه وكتجي زوينه بزاف، سهله دغيا تحضروها دغيا كطيب، ما كتاخذش وقت كبير. هيا البنات، دخلتها بردات واحد شويه في الثلاجه، ماشي بزاف. انا غادي نقطع لكم طريف ونوريكم كيفاش جات. شفتوا البنات، كتجي طريه رطبه ولذيذه البنات. كنتمنى تجربوها، وإلا عجبكم الفيديو ما تنساوش البارطاج البنات